في نهاية العلاقة، وخصوصا لما بيكون الحبيب بايع وفي الغالب بيكون دور على بديل، ساعتها لازم تحس بكبرياء، ولازم تعرف ان كل الكلام اللي ممكن تقوله عشان يرجعه ملوش لازمة، وانه مش هيحس بيه لانه ببساطة لقى بديل وما بقاش يفكر فيك اصلا. كل ما تحس ان روحك رايحاله وعايز تكلمه، افتكر كبريائك وامنع نفسك انك تقول اي حاجة تقلل من قيمتك، وهتستمتع قوي لما تشوف الدنيا بتدور وبتيجي عليه وبيحصل له نفس اللي حصل لك منه، ويرجع لك ندمان انه خسرك. ساعتها بس هيحس قيمتك، ساعتها هيفتكر ان كان في قلب وافي وهو باعه، بس ساعتها هيكون فات الاوان، علشان القلب اللي كان رافض فكرة بعده خلاص بقى عايش من غيره ومع غيره، وان اللي بيتكسر فعلا مش بيتصلح، وحتى لو اتصلح عمره ما هيرجع زي ما كان. وكان مفروض محبكش، ولو حبيت مبينش، ودلوقتي خلاص همشي انا وقلبي اللي دايب فيه.